السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه série des vidéos destinées aux utilisateurs de Sage, gestion commerciale, Sage comptabilité, Sage PRH. في هذه série de vidéos, Inch'Allah bidnillah, on va traiter 4 points. Le premier point, on va apprendre à installer et mettre en place un logiciel Sage. Le deuxième point, on va apprendre à paramétrer et personnaliser un logiciel Sage. Troisième point, on va apprendre à exploiter et manipuler un logiciel Sage. Le quatrième point, on va traiter ensemble les problèmes liés avec l'exploitation de Sage. ومن خلال هذا le traitement غادي نعطيو الحلول لهاد لي بروبليم. هاد لا فيديو غادي نجاوب على مجموعة من الأسئلة liées avec la transformation des documents. Donc avant de passer le cas pratique, donc غادي ندير une toute petite explication, d'accord, pour mieux comprendre. Donc dès le circuit de vente, en fait commercial vente. Donc le circuit commercial vente, le circuit commercial vente, il s'applique à les achats. Les achats, c'est la même chose. Donc déjà درت واحد لا فيديو كنشرح فيها يعني شنو هو لو سيركوي كوميرسيال. داكوغ دونك للتذكير فقط ان سيركوي كوميرسيال تيبدا من لا دوموند دو بري. اذا لو كليون كيتصل بينا او لا كيجي عندنا قبل ما يشري باش ياخذ تيدير دوموند دو بري، دونك الطلب ديال الاثمنه سواء عاده ما تكون فيربالمون ما كتكونش بوثيقه، تيصيفط لك مثلا ايميل ميساج واتساب ولا كياخذ التليفون ديال الشركه وكيصوني اللي غيشري عندهم وكيتصل بهم تيقول لهم بغيت لو بري مثلا ديال سواء لارتيكل ولا الا تنبيعوا لا بريستاسيون الخدمات. داكور دونك هنايا الا بغينا جاتنا اون دوموند دو بري، داكور دونك كنصيفطوا ليه لي بري سواء حتى هما فيربالمون او لا سو فورم دان دوكيمون. هذاك لو دوكيمون كيتسمى في التجاره كيتسمى دوفي. اذا الدوفي بالنسبه اللي ما عرفوش هو واحد الوثيقه تجاريه اللي يعني كتحتوي على مجموعه من المعلومات، عاده تيكون شنو هما لي نورم لا ديسكريبسيون ديال يعني ديال لو برودوي ولا لا باسيون، داكوغ، اي لو بري. داكوغ دونك هذا بالنسبه لو دوفي. دونك حيت كينصيفطوا لو دوفي لو كليون بيان سور كياخذ واحد لا ديسيزيون مثلا الا كان لو بري ديالنا يعني بالنسبه ليه مزيان مسلكو، دونك يصيفط لنا ان بون دو كوموند. دونك ان بون دو كوموند يعني كيكوموندي هذيك السلعه ولا ديك لا بريستاسيون. Ça veut dire هذيك البون دو كوموند يعني راه إلي اوكي بالنسبه ليه، يعني راه قبل هذاك لو بري اولا بهذاك لي نورم اللي عطيناه بهذوك لي كاركتيرستيك اللي عطيناه بهذوك الخصائص اللي عطيناه. داكوغ دونك حيت كنستقبلوا حنا لو بون دو كوموند عاده لا بليبار ديال لي زيتيليزاتور ديال سيج اولا السيال اولا كاع لي لوجيسيال دو جيستيون كوميرسيال عاده كيارشيفيو هذيك، يعني ما كنسيجيوش لو سيستيم. Faites attention, c'est même pas la peine de saisir le système, enfin, donc le système, le logiciel ou l'application de gestion commerciale. Quand archivé, mais من خلاله نقدر ناخذ غير لو نيميرو دو بون دو كوموند، وحيت كنصاوب ليه لو بون دو ليفريزون يعني ليطاب نيميرو 3، حيت كنبغي نصيفط ليه السلعه او لا ليفريت ليه لا مارشانديز، دونك كنصاوب ليه واحد البون دو ليفريزون. لا بليبار ديال لي كليون او لا ديال لي زيتيليزاتور دو سيج و سيل دونك تيزيدوا غير لو نيميرو ديال هذاك لو بون دو كوموند ديال لو كليون. دونك كيكون لو بون دو ليفريزون النمره ديالنا حنا بلس هذاك لو نيميرو ديال لو بون دو كوموند اللي صيفطنا لو كليون اللي بيه باش ليفرينا هذاك لارتيكل هذوك لي برودوي ولا ديك لا بريستاسيون. دونك حيت كيوصل لو بون دو ليفريزون حيت كيتليفرا بيان سور تيكون لو بيمون لي ريغلومون راه شرحتهم في واحد لي فيديو يعني بريسيدونت. دونك كيكون ان بون دو ليفريزون من بعد كيكون لو ريغلومون الخلاص، دونك لو كليون كيخلصنا بيان سور على حساب المويان لي مويان بيان لو مويان دو بيمون اللي اتفقنا معاه اللي اتفقنا عليه مع لو كليون
من لو ديبي واش بار اسبيس ولا شيك ولا بارسيال. دونك شي راه كاين هاد لي فيديو شرحت فيهم كاع لي تيب دو ريغلومون بارسيال يعني جزئي ولا كلي بار شيك بار ايفي انسي دو سويت انسي دو. دونك باش ما تكونش لا فيديو طويله غادي نحاول ديريكتومون ندوزو لا براتيك. دونك هنايا لو بون دو ليفريزون كدوز لا فاكتور حيت كيخلصنا لو كليون بيان سور خصنا نعطيوه واحد لا فاكتور. كوم فو لو سافي ديجا لا فاكتور هي واحد لا بيس داكوغ هي واحد لو لين داكوغ واحد لو بوين كومان ما بين لا سوسيتي ديالنا والدوله. دونك خاصه بالضرائب حيت كاين دابا واحد لي كليون اللي تيبغي يدير لي فاكتور اللي بغى تيدوي على لو بي ال وكيدوي على لا تي في انسي دو سويت. الور من الاحسن الا عندي ان بون ليفريزون ندوزو لا فاكتور حيت كندوي على لا فاكتور ليطا كتعامل معايا على لا فاكتور على ديك 20% ولا هذاك لو طو ديال لا تي في ديال الضريبه اللي كنعطيو ولا اللي تناخذ. اذا حيت كنقولوا لا فاكتور كنقولوا الخلاص يعني تخلصت. دونك هنا كندويو ملي تخلصت الا كنت كليون راك دونك كنكون خلصت واحد تي في جيستيفيي الفورنيسور ديالي عند من شريت. وإلا كنت انا اللي بعت اذا راه خلصنا هذاك لو كليون واحد لا تي في اللي هي الحق ديال الدوله. هذيك الحق بيان سور ديال الدوله هذا موضوع اخر نقدروا ندخلوا فيه يعني نشرحوه بار لا سويت. دونك دابا عندي واحد لو كليون سميتو عالي داكوغ. عندي ان كليون عالي داكوغ. هاد لو كليون عالي دار واحد لو بون ليفريزون بي ال 112 والنمره ديال بي ال واحد اخر 111 وبي ال 118. دونك لو ميم كليون داكوغ. عاده عندنا دو ميثود هنايا بحيث كيخلصنا عالي. عاده هاد لو بي ال 112 كنردوه فاكتوره داكوغ. مثلا سيبوزون بان البي ال 112 فيه 4000 درهم ليفرينا ليه السلعه ديال 4000 درهم بحيث جاب لنا الشيك او لا اسبيس ولا لي في ديال 4000 درهم يعني تخلصنا من هذيك السلعه تونكيس هذاك الشيء دخل عندنا لاكيس. ديك 4000 درهم ما دخلات في البنكه او لا دخلات عندنا في لاكيس ديالنا. اذا تخلصنا من هذاك الشيء اللي بعنا ليه. اذا كنصيفطوا ليه لا فاكتور على حساب هذاك لو بي ال. دونك هذيك لا فاكتور هي اللي غيتعامل هو مع ليطا في الضرائب مع الكونطابل ديالو في الضرائب. اذا لو بي ال فيه 4000 درهم لا فاكتور داكوغ تتكون 4000 درهم. اذا لا ميم شوز نفس لي زارتيكل نفس كلشي. دونك سوف كو بيان سور كتكون غير كما قلنا هذه كنعطيوها لليطا. لو بي ال عاوتاني بي ال 116 بي ال 116 سيبوزون بان شرا عندنا واحد لا مارشونديز ديال 8000 درهم. دونك عاده بحيث يخلصنا بان شيك مثلا ديال 8000 درهم كنحولوا هذاك لو بي ال لا فاكتور وكنصيفطوا وكنعطيوها ليه هو كيجوانيها مع لو بي ال ديالو. و لو بي ال مثلا 118 فيه 10000 درهم لا ميم شوز كتحول. اذا هذا لوكا ستاندار اي كان اللي كيخدم بالسيجه ولا السيل او اي لوجيسيال دو جيستيون كوميرسيال هذه هي لا بروسيدور مينيمال سا فو دير ستاندار. دونك سي لا بروسيدور ستاندار ديال لا كرياسيون ديال لي بيس كوميرسيال. دونك مي صاريف بارفوا ان تنكون دوفون لا اون سيتياسيون لاكيل بارفوا لو كليون تيقول لك ودي ليفري ليا مثلا ليفريتي ليا بون ليفريزون 112 عاودتي لي ما تعطيني لا فاكتور لا والو فيها 4000 درهم. وواحد النهار واحد اون سيمين مثلا ليفريتي ليا بي ال 116 وواحد مثلا لو 24 في لو موا ليفريتي ليا بي ال عطيتيني بون ليفريزون 118. عاده كيما يعني في لو كا في لو تيران يعني في لي سوسيتي لي كليون اللي كنديروا لهم لانستالاسيون ديال السي جيستيون كوميرسيال عاده كيجي عنده الكليون تيقول ليه انت بدا دير لي فاكتور غدير لي بون ليفريزون بدات ليفري لي يعطيني البونات كي دونك لي بون ليفريزون ديال لو موا كاملين يعني بدات ليفري ليا واعطيني البون ليفريزون بدات. ولكن لي فاكتور حتى لا فان دي موا عاد غادي نخلصك في فاكتوره واحده. ما يمكنش مثلا هو كيجي عندنا بون ليفريزون عندنا 20 او 30 بون ليفريزون في الشهر في لا فان دي موا كل بون ليفريزون غادي يصاوب ليه لا فاكتور وغيصاوب ليها الريغلومون ديالو الشيك ولا شي حاجه. الا كيخلص بلي شيك يعني خصنا 30 شيك على حساب 30 فاكتوره داكوغ. مثلا جو سي با كاين مثلا اللي تيكون حداك اي سوسيتي تيكون حداهم غير الناس مثلا اي سوسيتي كتبيع داكشي ديال لا بيروتيك كيجي الصباح كيصيفط الدري ديالو كيقول ليه يجيب لي الباكي ديال الاوراق
جيب لي مثلا جو سي با الطونير ديال لامبريمونت، جيب لي جو سي با كاع هذاك الشيء ديال لابيروتيك، داك الشيء اللي كنحتاجو في لابيروتيك، راه كيعطي واحد البون ليفريزون كوم كوا راه ليفرا ليه السلعه بان توصل بالسلعه. داكوغ. دونك حيت كيعطيه لو بون ليفريزون، راه ما يمكنش هذاك كل نهار ولا يبدا يعطيه الفاكتوره يخلصو، تيقول لي جمع لي دوك البونات كاملين حتى لا فان دي موا، ردهم ليا فاكتوره وحده وغنخلصك بفاكتوره وحده. دونك اشنو بغيت نقول لك هنا، تيكونوا بليزيور بون ليفريزون كي كوريسبوند لي سول فاكتور، مجموعه من لي بون ليفريزون، واحد المجموعه ديال لي بون ليفريزون ديال لو ميم كليون، فيت اتونسيون، ديال نفس الكليان ياك، تيكونوا تنردوهم سو فورم دي سول فاكتور. دونك في هذا لو كا هذا يعني لو ميم كليون عالي، هذا لو بون ليفريزون 112 وبون ليفريزون 116 وبون ليفريزون 118 غنردوهم ليهم فاكتور، مثلا لا نيميرو لا سانكرونيزاسيون لا نيميروطاسيون اوتوماتيك ديال لا فاكتور وصلت 130، اذا غتعطينا فاكتور 131، ولكن 131 منين جات 118 116 112. داكوغ. مي الاغلبيه ديال لي سوسيتي كيطلبوا لنا واحد الحاجه، تيقول لك في هذاك لامبريمي في هذيك لا فاكتور اللي غنعطي لو كليون باش يخلصني، عاده كنبغي لي ديتاي، صافي دير كوا فيك لي ديتاي، غيعطيني لا فاكتور 131 ولا كاينني في لي ليني في لي زارتيكل كما غنشوفوا، مثلا البون ليفريزون 112 شرينا فيه دوز ارتيكل، غيبان البون ليفريزون 112 شرينا فيه دوز ارتيكل، بون ليفريزون 116 ولي زارتيكل اللي تشراو في اللي تليفراو فيه، او بي ال 118 يعني كيعطي لي عاوتاني لي زارتيكل ديالو. داكوغ. اذا هنا كيكونوا لي ديتاي. دونك غادي نجي هنايا غنمشيو لا براتيك، سي تري تري سامبل. دونك s'il vous plaît que ce soit donc qui que soit si vous voulez la version gestion commerciale que ce soit i7 ou la version la ligne 100 la version 15 ou la 16 et ainsi de suite. Donc c'est la même procédure s'il vous plaît. Donc c'est la même chose. D'accord. إذا عندي un client غادي نجي document de vente، غادي نكريي 3 documents de vente. Faites attention في هذا لو بوين، سولوني عليه يعني جاو في التعليقات وسولوني على هذه النقطه، وغادي نحاول نشرحها غير بشويه علينا تنفهموها كاملين. داكوغ. اذا عندي غادي نمشي ديريكتومون بون دو ليفريزون. لو بون دو ليفريزون غادي نكريي دو بون دو ليفريزون، دونك سوا افيك بلوس اجوتي ولا نوفو، سي ا فو دو شوازير، سي تري تري سامبل. بون دو ليفريزون، دونك لو نيميرو دو بون دو ليفريزون غادي نعقلو على لو كليون، غناخذ ان كليون، ناخذ مثلا جو سي با دياما. داكوغ. هاد لو كليون هذا، دونك في هاد لا دات غادي ناخذو نبدلو شويه لا دات في لو 22 او لو 21. داكوغ. في لو موا. داكوغ. في حيد هاد لافير هادي، دونك غنحيد هاد لافير. داكوغ. غادي نجي هنا ندير غير اونطري، دونك غادي ندير لا لتر ا حيت ما عرفتش لي زارتيكل اللي عندنا في لا باز دو دوني، ناخذو كنابورت كي لارتيكل، مثلا غرافور، ناخذو هذا نشوفو غير شي واحد فيه لو ستوك، دونك هذا ما فيهش لو ستوك، غناخذ مثلا غرافور، دونك غرافور مثلا، دونك غرافور نخليو هذا لو بري ما عندناش مشكل، لا كونتيتي شرا واحد، داكوغ، شرا غرافور اي انسي دو سويت. دونك لو نيميرو ديال لا بيس هي بي ال 002، ها هي النيميرو ديال بون ليفريزون. دونك في 21 في الشهر 9 اللي نفرض سي اون استيماسيون تو سامبلومون اون سيبوز بان صيفطنا ليه غرافور واحد، دونك جو فاليد افيك اوكي، اولا نعاود ندير نوفو ولا نمشيو حنا لا بروسيدور عاديه. ها هو تزاد دابا هنايا البون ليفريزون، داكوغ، 002 ديال دياما، غنعاود ندير نوفو، جا عاود ثاني في اي نوتر دات. دونك داكشي اللي غنقول على 3 راه كيطبق على سميتو على ان بون بي ال. دونك غادي نجي توجور دياما، دونك غادي نجي في لو 22 في لو موا اون ا لوي ليفري، نحيد هاد لي زافير حيت ديجا بارامتر على لي زافير، دونك ندير اونطري، غادي ناخذ نعطيه ان اوتر ارتيكل، دونك ناخذو جو سوبوز n'importe quel article puisque c'est juste des exemples. Donc هنايا 2 dirhams la quantité ainsi de suite. Donc في le 22 هو البون de livraison numéro 13. Donc غادي نعاود ندير اوكي، غادي نعاود ندير نوفو troisième، داكوغ، بون de livraison. بيان سور واخا يكونوا مختلفين، داكوغ، واخا يكونوا يعني في سميتو، دونك غادي نجي
لاحظ مثلا اللي نفرض درنا هاد الفوند ليفريزون في لو 23 لواحد الناس وحدين اخرين ان نوتر كليون، غير باش نشوفوا واحد القضيه نسيباريهم باش ليتيليزاتور ما يحسبش لي بان خصو يكونوا سانكرونيز، يكونوا في ميم يعني متابعين. دونك غندير غرافور، هذا شرا عندنا غرافور. دونك اوكي، دونك دونك 13 12 و 13 ديال دياما. غادي نعاود دابا جات زدتي لي فريتي لدوطر كليون، الكليان وحدين اخرين، عاوتاني في واحد لا دات وحده اخرى، عاوتاني رجع عندنا دياما سيت فوالا ديامون. دونك رجع عندنا ديامون فير. دونك في لو 23 داكوغ غادي نحيد ليه هاد الكود. بيان سور نتوما راه ما يكونش عندكم هاد الشيء، دونك حيت نخدم بواحد لا باز دو دوني فرونسيز، دونك ديجا بارامتري. غادي ناخذ مثلا هاد لو برودوي، نشوف الله يكون في لو ستوك. دونك ديجا كاين في لو ستوك. اذا الى لاحظتوا ندير اوكي، هاد ديامون هادي داكوغ عنده ثلاثه ديال لي فوند ليفريزون داكوغ. الور عندكم جوج حالات. الحاله الاولى هي الى كل بوند ليفريزون كيخلصك عليه داكوغ. اذا الا جيت درت دوبل كليك على هذا، ها هو لو مونطون ديال هاد لو بوند ليفريزون الاولى اور تاكس، جاب لك 211 درهم بيان سور اور تاكس بلوس هذيك 20% ديال لا تي في. دونك جاب لك لو توتال ديال هاد 211 سي بارفي. اذا عطاك الشيك ديالها ولا اسبيس كتصاوب ليه الفاكتوره على هادي داكوغ. عاوتاني النهار غد ليه ولا عاوتاني جاب لك الخلاص ديال هادي 1.76 درهم على سبيل المثال، كتصاوب ليه الفاكتوره ديالها. اذا ولا اخيرا اخر بوند ليفريزون فيها 2504.04 جاب لك الشيك ديالو ولا لي في ولا لي سبيس. اذا كتصاوب ليه الفاكتور. هادشي ما عندناش مشكل، غير انت باش ما تعاودش تسيزي للتذكير فقط، باش ما تعاودش دير لا سيزي ديال لا فاكتور. سي تري سامبل، كتجي كتكليك بوطون دروا كترانسفورمي لو دوكيمون داكوغ. ها هو لو مونطون اكزاكت ديالك، نيميرو دو لا بيس صافي ولا دات، بيان سور ماشي ضروري تكون لا ميم دات داكوغ. وكندير اوكي. الا درت اوكي اش غيدير؟ غيحيد هذا ما يبقاش بوند ليفريزون، غيولي فاكتوره داكوغ. اذا هنا سي تتسمى لا ترانسفورماسيون دو دوكيمون يعني بيس بار بيس. بي ال كتردو بفاكتور، كل بي ال كتردو بوحدو الفاكتوره داكوغ. حيت لابلي كاين اللي كيخدم بهذه الطريقه هذه. جا عندي ان كليون شرا عندي غير في لو موا بوند ليفريزون واحد، خلصني على داك لو بوند ليفريزون. دونك خلصنا على داك لو بوند ليفريزون، غنحولوا الفاكتوره باش نعطيه الفاكتوره باش هو يتعامل مع الضرائب ديالو مع الكونطابل ديالو. اذا غادي يعطيني الشيك بديك لا فالور ديال البوند ليفريزون ديالي، غنحولو لا فاكتور سي بون. دونك كل بوند ليفريزون كتحولو بوحدو لا فاكتور. مثلا شرا عندنا غير في الشهر ما يمكنش نتسناوه، نعطيو لا فاكتور ديال هذا الشهر. عاوتاني الشهر الاخر مثلا جا خدا عندنا شي حاجه، هذاك البوند ليفريزون غير يخلصنا كنحولوه البوند ليفريزون لا فاكتور داكوغ بوطون دروا، وكناخذوا لي في ديالنا وكنديروا لي ريغلومون. ولي ريغلومون راه كما قلت لكم راه عندنا ليكسبليكاسيون ديالهم في لي فيديو بريسيدونت. انسويت دابا لو كا الثاني هو ان عندي هاد البي ال ديال دياما، البي ال 12 و 13 و 15 كلهم جا حتى لا فان دي موا وخلصهم ليا. دونك غادي نردهم دي اون سول فاكتور سي بون. اذا غادي نجي نكليكي بكونترول، كنكليكي على لو بروميي جو مانتيان سي تي ار ال في الكلافي كتسمى بوطون كونترول، لا توش بلوتو كونترول داكوغ. سي تي ار ال راه عندكم جوج داكوغ في الكلافي ديالك، سي تي ار ال او بيان لا توش كونترول. دونك كنكليكي على لو كليون الاول اي جو مانتيان كونترول ابويي، ما كنلاشيهاش، وكنكليكي على دوزيام. انسويت توجور بقى مورك على ابويي على كونترول وكليكي على دياما يعني لو بي ال نيميرو 15. دونك غتلاحظوا بان لا كولور ديالهم تبدلات. دونك جو كليك لداخل ديال واحد فيهم داكوغ وغندير ترانسفورمي لي دوكيمون. دونك هاد لي دوكيمون كاملين غيرجعوا فاكتور نيميرو 13. عقلوا عليها. بيان سور تقدر هنا تزيد لا دات اي انسي دو سويت، تبدل لا دات اي انسي دو سويت داكوغ. دونك ما غدير والو بور لو مومون هادي. دونك من بعد غادي نشوفوا كل حاجه بوحدها. اوكي دونك لاحظوا مشاو هنا. دونك عاده شحال من واحد تيقول لك علاش كيمشيو، سي نورمال باش ما يكونش باش ماشي نصاوب فاكتوره ثلاثه ديال لي بي ال ولا خلاهم ليا نمشي نبدل، حتى هذاك ليتيليزاتور يقدر يمشي يبدل ليا السلعه ولا. دونك غتكون واحد لي كونتراديكسيون، غيكون واحد لي فاي، يكون واحد لي زيرور او نيفو ديال لا جيستيون.
دونك الا خلى لي لي بي ال هنايا وردهم فاكتوره عطيت للسيد الكليان ديالي عطيتو لا فاكتور ب 10000 درهم. مثلا السلعه فيها 15 بياسه، غنمشي نرجع البي ال انا عطيتها ليه، غنرجع البياسه البون ليفريزون نقول ليه ريفريت ليه 20. داكوغ، اذا داكشي علاش هما كيحولوها كامل. دونك الا جيت هنا غنلقاها تحولات هاي. داكوغ. وإلا لاحظ كاع لي زارتيكل اللي بعنا غرافور، هذا درناه في البون ليفريزون الثاني، البون ليفريزون الثالث. كما انك كتقدر دير مثلا دو زارتيكل، هذا دابا كون فيه ثلاثه لي زارتيكل غادي نلقاوهم كاملين. داكوغ، ماشي ان سول ارتيكل، في اتونسيون راه ماشي واخا يكونوا 10 لي زارتيكل في البون ليفريزون. داكوغ. اذا غادي نجي ندير امبريسيون، عندي ديجا لي موديل. داكوغ. لاحظ الموديل نحيد هاد ريبتور هادي. دونك غادي نبغي نامبريمي ليه لا فاكتور، حيت خلصنا دابا في ثلاثه ديال لي بون ليفريزون. الا درت اوكي غادي تلاحظ ما عطى حتى حاجه هنايا، عطاك غافور انسي دو سويت. ولكن الا مشيت درت انا هاد لامبريسيون، هذاك لو كليون او لا حنا في الارشيفاج بحيث نارشيفيو هادي، غدا الا بغيت نعرف شنو هو الكرافور انا بي ال عطيتو، داكوغ، الا رد لي الكرافور ولا ما غيعرفش، ما غنعرفوش انا بوند ليفريزون، ما غنعرفوش انا بوند ليفريزون من اللي ليفرينا لي هادي. دونك سافا نو دوموند دو طون باش نوصلوا لكل سلعه. دابا درت غير ثلاثه، راه تقدر دير انت بزاف. داكوغ، تقدر دير بزاف ديال لي زارتيكل. داكوغ. لاحظ غندير واحد القضيه باش نفهموا اكثر. غادي نعاود نسيبريمي هادي وتكون عندي لوكازيون باش نعرفوا نسيبريمي. دابا الا سيبريميت هاد ليليمون راه ماشي ما كيعنيش ان تسيبريمي، تيقول لي غير غادي نرجعهم لك لي فاكتور دي بوند ليفريزون. ها هما غيرجعوا دابا، ها هما شفتهم. غنجي نبدل هاد البوند ليفريزون، غنكليكي عليه دوبل كليك، غادي نعاود ندير ان اوتر ارتيكل باش تفهموا اكثر. دونك غادي نشوف هذا الا فيه لو ستوك سي بون. دونك هاد البوند ليفريزون نيميرو 12 فيه دو زارتيكل. دونك هنا غادي نفهموا اكثر. غادي نعاود لا ميم مانيير، غنكليكي على لو بروميي كونترول، جو مانتيان كونترول ابوي، بوطون دروا ترانسفورمي لي دوكيومون. غادي نجي غادي ندير ليه اوكي، سي بارفي. دونك ولا لا فاكتور سي بون. دونك لا فاكتور نيميرو 13 14 سي بون، هو تزاد هذاك الارتيكل. دونك غادي نجي سي تري سامبل. غادي تجيو نتوما غير ليطا دامبريسيون ديالك عاديه. داكوغ. دونك نعاود نرد هذا. دونك لا ميزون فورم راه عندكم، عطيتكم اون اكسبليكاسيون ديتايي في واحد دو فيديو بريسك سي جو مو سوفيان تري بيان، فين شرحت درت واحد اكسبليكاسيون ديتايي ديال كومون كريي هاد لي بيس كوميرسيال لي زيتا دامبريسيون. دونك غنحيد هادي. دونك عاده ما كيكون عندك نتايا فيو، غادي ندير اجوتي ان زون او لا اون بلوتو فيو افيشاج، افيشي لي ريغل، وغادي نحيد هاد بار بيس سي بون. دونك هادي دابا شنو كدير، كتجي لهاد ليطا ديالك بيان سور فيشي اوفرير راه كيكونوا نفيرمي هذا وي. غادي نجي لفيشي، واللي ما عقلش منين كيجي هذا راه حيت كتجي ديريكتومون لابليكاسيون ديالك سيج كوميرسيال كدير ميزون باج كيتلونسالك بحال هذا. داكوغ. اذا غتجي الفيشي اوفرير، هذوك لي زيتا اللي وريتكم في لا فيديو اللي دازو كيفاش تصاوبوهم غناخذ غير بون ناخذ لا فاكتور. انا ناخذ لا فاكتور احسن. دونك لا فاكتور غادي نجي غادي نحيد انا هادو باش نعاود من الاول حيت ديجا صاوبتهم، داكشي علاش باقيين بحال هكا. دونك سي تري سامبل. عاده انت ليطا ديالك كتكون بحال هكا فيها لو كور. غادي تجي الفي، غتجي اجوتي ان زون، غتجي لهاد ريبتور وغدير بار بيس، ريبتور بار بيس، لا بيس كوميرسيال فاكتور اي انسي سويت. غتجي دير اوكي. دونك بار بيس غادي تجرو هنايا. داكوغ، باش ما ياخدش لك اسي ديسباس. اون بو ميم اغروندير زومي. دونك ندير واحد 150 ونشوف باش نقدر نخدم ترونكيل. انت باش ما داش تقلب على لي زون دو كالكول لي شون كيتسماو لي شون، غادي ندير نكليكي على هذا ندير لو كونترول سي كونترول في. داكوغ، راه مكولي دابا، ولا ايديسيون كوبي ايديسيون كولي. داكوغ. غادي نجي نجر هذا نهبطو بلا فليش تيجي هنايا سي بون، ندير دوبل كليك سي بون. هنا غادي تختار واحد القضيه، غادي تجي تخلي دوكيومون دو ليني، مي هنا غادي تمشي تقلب على النيميرو دو بيس،
ولكن faites attention باش ما يجيبش لك راه ماشي نامبورت كاين نيميرو دو بيس. غنجي نهبط حتى يوصل نيميرو دو بيس. دوكيومون دو لين نيميرو. دونك غنجي ندير هادي ندير ان باش يجيو غير لي ان. دونك نيميرو دو لين نيميرو دو بيس. مي كاين بيس انا عندك دير ديال بوند كوموند غدير ديال بوند ليفريزون. فيت اتونسيون نيميرو دو بوند ليفريزون اي جو فاليد افيك اوكي. اذا هنا غيبدا يجيب النيميرو ديال لي بوند ليفريزون اللي درت لهم ترانسفير منين صاوبت لا فاكتور. دونك غادي نجي هنا غادي نصغر شي شويه حتى فين ما بغيتي حطهم هنا تحت دوكيومون كونتيتي حطهم حدا لور تاكس فين ما بغيتي. غناخذ نفس هذا غادي ندير لي كونترول سي كونترول في. كاين اللي كيبغي غير النيميرو وعاده كيطلبوا لي النيميرو بلوس لا دات يقول لك بغيت حتى لا دات ديال لا بيس. اذا درت كونترول سي باش نكوبي وكونترول في ولا كندير كوبي ايديسيون كوبي وايديسيون كولي باش يبقى في بلاصتو. دونك دوبل كليك هنا غادي نشونجي غير ندير دات دو بيس. دونك نيميرو دو بوند ليفريزون دات دو بوند ليفريزون ما ديرش دات دو بوند كوموند ولا داكور. اي جو فاليد افيك اوكي اي جونغوجيستر. بيان سور هادي راه لا فاكتور انا حيت غير خدمت على هادي. دونك انت راه تقدر بيان سور تبدل هادي كما شرحت في لي فيديو اللي دازو. دونك الا جيت درت فاكتور بيان سور غنجيبها هنايا الوسط je ferme. Donc j'enregistre tout simplement. C'est très simple, mais c'est très important en même temps. Donc غادي نجي هنا غادي نمشي traitement document de vente. جاو بغاو يطلبوا لي لا فاكتور غناخذ هاد لا فاكتور هادي. هاد لي زارتيكل جاو من ثلاثه ديال لي بوند ليفريزون مختلفين. غادي نجي لامبريمي. حيت دير امبريمي فو فير اتونسيون. هنا غدير ريبتور نيميرو دو بيس. ريبتور نيميرو دو بيس دو بي ال. صافي وكتختار هاد لو موديل هذا حيت كدير اوفرير داكوغ لابيرسي. كتلاحظ اون فيت هنا غادي تلاحظ بان عطاك هاد لو بون دو ليفريزون داكوغ. نقدر نميزهم شي شويه نديكاليهم شي شويه باش تفهموا شنو بغيت نقول لكم. دونك غادي نجي هنايا بهاد لاسانسور غادي فيلمو نجي هذا نجرب شي شويه. تقدر تبدلوا لا بوليس النوع ديال الكتابه تكبروا شي شويه لا بوليس ولا تصغروها ولا باش ديستينغيوها تفرقوها على حسب لي زارتيكل. دونك الا جيت للاوتي ودرت بوليس دونك ولا كاركتير بوليس نجي نصغر شي شويه. دونك غنجي هنا نجي ندير غير 8 باغ ولا 10 ولا اوكي. هادي نجي ندير في ولا كاركتير بلوتو غنجي ندير 10 اوكي. j'enregistre. هاي الا جيت هنا غادي تولي الرؤيه كتضح اكثر. دونك امبريمي بيان سور ما تنساوش تريبتيريو هادي. دونك الا بغيتيها عادي غدير هادي. الا درتي هادي راه بحال ما درتيش ريبتير. لاحظ الا ما درت هاد ريبتير نيميرو دو بيس بي ال ودرت لا فاكتور كيولي لامبريسيون عاديه داكوغ كتولي عاديه داكوغ. ولكن الا بغات انا نجيب لي ديتاي غندير نيميرو سي بي ال غنجي نختار الموديل ديالي اي جو فاليد افيك اوكي. غادي تلاحظ بان هنا عطانا بي ال نيميرو 12 دار في هاد لا دات فيه الكرافور وهاد لارتيكل. عاوتاني بي ال نيميرو 13 في هاد لا دات دار ها لارتيكل اللي فيه ها النيو 15 سيتا جا في لو 23 وها التوتال كله لوغ طاكسي تي في انسي دو سويت ولا فاكتور وحده اللي هي نيميرو 14. دونك هذا بالنسبه si vous voulez la transformation du document et l'affichage des détails des pièces fait des différences en fait les détails ou bien les informations de ce qu'on appelle le document racine. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.